اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا. ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله. الله ما شاء الله. وأن الفضل بيد وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله تتنزل كالقمر. يا ويجعل
Masya Allah. ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم الله ما شاء الله. والله غفور رحيم. ما شاء الله. يا الله يبارك فيك ما شاء الله. آمين. يا الله الله. يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به. الله الله الله. يا الله في عمرك. ويجعل لكم نورا تمشون به لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله.
الله وأن الفضل بيد الله وأن الفضل بيد الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. تبارك الذي الله ما شاء الله. وهو على كل شيء قدير. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد ما شاء الله. وأن الفضل بيد الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء وأن الفضل
وأن الفضل بيد الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء الفضل العظيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن وهو العزيز الذي خلق سبع سماوات ما ترى في خلق الرحمن من فارجع البصر هل ترى بسم الله الرحمن الرحيم سورة الشمس. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله. ما شاء الله.
الله أكبر. اللهم زد فزد. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. جبيت امامي وحيك الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس جميل يا شيخ. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. اللهم آمين. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ما شاء الله. الله الله الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والنهار إذا جلاها والليل حلاوة. ما شاء الله ما شاء الله. ايه اواز وشكل اواز وركه. الشورت يا الشورت. بعد يا شيخ اقرا يا شيخ بعد. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله. الله أكبر. والقمر إذا تلاها والنهار